بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعين قناة بيت القرية المصرية. النهاردة إن شاء الله هنتابع مع بعض سلسلة الوصفات الخاصة بالمانجا، علشان موسم المانجا هنعمل نوعين حلا حلوين خالص وسهلين جدا، يعني تقدر تعمليهم بسهولة ويرطبوا علينا في الحر ده، نقدر ناكلهم في اي وقت. كمان بنشتريهم من بره، انواع الحلويات اللي بالمانجا دي بنشتريها من بره باسعار غالية جدا. خلينا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف. انا عندي المانجا هنا. هروح هعمل الاول اول طريقة بستعملها في المانجا هي اني بنجي المانجا اللي تكون حجمها صغير، وبحط فيها شيش طاووق، اللي هي خلة الشيش طاووق كده للاطفال. يعني انا بعمل الوصفة دي للولاد كأنها يعني ايس كريم طبيعي سهل بدون اي مجهود. اول حاجة بعد ما بحط الخلة بفتح في القشرة بتاعت المانجا بالطريقة دياتي، وبعد كده ابدأ اقشرها لحد النص بس. تمام، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. فتحنا كده المانجاية، كان شكلها عامل زي الزهرة بالظبط. خلاص، بعد كده بتاخديها تحطيها في الفريزر وتجمديها، وبعد كده تطلعوها تاكلوها بالهنا والشفا. الطفل يمسكها وياكلها، بتبقى شكلها حلو وشكلها جميل خالص. دي اول طريقة بقدم بيها المانجا للاولاد. تمام، شايفين هنا بنوتي الصغيرة يعني عاملة عليها هجوم بتحبها. دي طريقتنا في تقديم المانجا كده للأطفال. دي طريقة تعمليها وتحطيها في الفريزر وتطلعيها لولادك ياكلوا بيها، يعني يرطبوا بيها بعد يوم في الحر ده، خاصة ان الحر شديد جدا خالص السنة دي، ومحتاجين حاجة ترطب على الواحد من القلب من جوه. يعني انت حاجة تعمل ترطيب من جوه، يعني ترطيب كده تحس انها رطبت على قلبك، فاهمة؟ بعد كده بقى انا هقطع المانجا. بقول لكم هنا ان في حتت دي بتبقى من ان في ال- اللي هي النوايا بتاعت المانجا العظمية، من اللي هي العظم بتاع المانجا من جوه بيكون مفتوح، والنوايا بيكون طالع منها زي جذر كده. فاحنا ده ما بيبقاش فيه مشكلة يعني، ممكن تستعمليها وممكن تشيليها، ما تقوليش ان المانجا كده بايظة. هقطع المانجا، وانا عايزة قطع من مكعبات المانجا علشان استعملها في التزيين في وصفة من الوصفات. بسم الله الرحمن الرحيم. تحاولي تختاري ان المانجا تكون ناشفة شوية، ما تختاريش مانجا طرية. المانجا الطرية دي بنستعملها احنا في العصير، لكن الناشفة هي اللي بنقدر نقطعها ونحطها كديكور من فوق. هكمل تقطيع المانجا معاكم كده. الوصفة دي سهلة جدا، مش محتاجة انك تحطيها في الفرن، بالعكس هي سهلة وسريعة، وتقدر انت تعمليها بسهولة، او تخلي بنوتك تعملها، تعلميها لبنتك تعملها لباباها، تعملها ليكوا كاخوات، لمامتها وباباها واخواتها في البيت. حاجة حلوة كده. البنات الصغيرين لما بيعملوا الحاجات الحلوة دي بتكون لايقة عليهم يعني، حاجات خفيفة كده تنفع للبنوتات الصغيرة، ما تتعبهمش، وفي نفس الوقت تسعد بيها باباها وهو جاي من الشغل، او تسعدي انت بيها جوزك وهو جاي من الشغل في الحر ده. تكوني عاملاها ومجهزاها وحطاها في الفريزر، تقدميها له مع كوباية مية ساقعة يشربها وهو جاي من الشغل. يعني في الحر ده الله يكون في عون كل الناس اللي بتشتغل وبتطلع تشتغل ايا كان، سواء كان عمل حر او يشتغل في وظيفة حكومية. والله كان الله في عونهم، يعني ان بيقدروا يعني ان ربنا مديهم الصحة، وربنا يبارك لهم في صحتهم، انهم مستحملين الحر ده وقادرين يطلعوا في الحر وفي الشمس الشديدة دي يشتغلوا ويصرفوا على بيتهم وعلى ولادهم. يعني بارك الله فيهم. اي راجل او اي ام، اب او ام او اي حد بيشتغل في الحر دواتي وبيفتح بيت، في سواء في الحر او في الظروف الاقتصادية الصعبة دي، كان الله في عونه. انا بعد ما حطيت القطعة اللي انا مقطعاها دي على جنب، هبدأ هستعمل عصير المانجا، وهحط عليه 3 كوبايات كبار من الكريم شانتيه. تمام، هنا انا حطيت عصير المانجا، كوبايتين من المانجا، عليهم كوباية من المية الساقعة، عليهم 3 معالق كريم شانتيه، عليهم كوباية من السكر، لان انا هعمل ايس كريم في الخلاط. تمام،
يبقى انا عملت المانجا المقطع قطع، وهعمل الايس كريم في الخلاط. هحط معاه كوبايتين من الزبادي. تمام. كله ده هروح اعمله في الخلاط واجي. الطريقة دي خلي بالكوا، هحط كريم شانتيه تاني. تمام. الطريقة دي هي نفس الطريقة اللي بيعملوا بيها الزبادو. عارفين الكوبايات الجزايز بتاعة الزبادو اللي بتتباع بره وبنشتريها من بره، اللي هي الجزازة المكفولة دي لبن بالنكهات، زبادي لبن بالنكهات. انا كده ضربته في الخلاط. لو حطيته في بايركس هحطه في التلاجة. لو حطيتيه في التلاجة في الفريزر يبقى انتي كده عملتيه ايس كريم. حطيتيه في كوبايات وحطيتيه في التلاجة عادي على الرف، وقدمتيه بارد، يبقى انتي كده عاملة زبادو مانجا. تمام. انا من نوع الناس عشاق الزبادو. يعني الزبادو ده لما طلع جديد كنت انا في الكلية، فكان يعني مصروفي وانا رايحة الكلية كله ضايع على الزبادو. ده هنا بودنج المانجا. ده البودنج او الكريم بوتسيار بتاع المانجا. هو عبارة عن كوبايتين مانجا، كوبايتين من قطع المانجا، عليهم كوباية من المية، ضربتهم في الخلاط، حطيت عليهم معلقتين من النشا، وحطيت عليهم معلقة من الزبدة، وجلبتهم على البارد كلهم، ونص كوباية سكر. جلبتهم كلهم على البارد وحطيتهم على النار ياخدوا ايه، يستووا. بعد ما استووا وبردوا حطيتهم في كيس الحلواني واديني برصهم. انا كنت الطريقة دي طريقة البودنج كنت عاملاها في فيديو الجلاش السابق، يعني فهتلاقوه منزل على القناة. لو ما لقيتوهوش هتلاقوه طالع لكم في الاي هنا على الفيديو. بعد ما حطيت البودنج كده في كيس الحلواني هنا، فهروح ازينه بالمانجا. ممكن تزينيه بالمانجا وممكن تزينيه كمان بايس كريم المانجا بعد ما يجمد ويسخن. فانا هطلع الايس كريم دلوقتي زي ما انا جمد، فهحط بولة من يعني نص الكاس هيبقى فيه بولة الايس كريم، والنص التاني هحط فيه قطع المانجا. بسم الله الرحمن الرحيم. هو كده ده يعني حالة سهلة وسهلة، ويشرفك قدام ولادك وقدام جوزك وقدام اي ضيوف. وبصراحة انا يعني حماتي حبته جدا جدا، وعجبها خالص. فبقيت ايه، من ساعة ما عملته أول مرة بقيت بعمله باستمرار. وكان عمي الله يرحمه برضه كان بيحبه، وكنت على طول بعمله له. الله يرحم موتانا وموتى المسلمين. جامد يا جامد. المفروض ان انت بتطلعيها الايس كريم، بتطلعيه كل كام ساعة تجلبيه علشان ما يجمدش. بس انتوا عارفين بقى انا ست بيت مطحونة. تمام. فما قدرتش يعني ان انا اطلع كل شويه واجلب. انا بصدق بعمل الحاجه واحطها في الفريزر، وكمان بخبيها في الفريزر من الولاد علشان اقدر اعمل منها، بدل ما ادخل الاقي الولاد نسفوه من الفريزر وخلص. يعني انا بخبيه لحد ما يجي وقت تقديمه علشان ناكله كلنا مع بعض. يا رب الوصفة تكون حلوة وتكون عجبتكم، ويعني يكون الفيديو خفيف عليكم. تمام. واحكولي كده في التعليقات انتوا بتعملوا ايه مع ولادكم. انا الولاد مزنونين فترة الصيف، احب اعمل الاكل، اعمل الاكل واعمل حلويات واحطه في الثلاجة واحطه في الفريزر. بعد كده الاقي الحياة خلصت باسرع ما يكون. بصراحة انا عايزة الدراسة تبدأ بسرعة علشان الهجوم الشرس على المطبخ فترة الصيف. بصراحة فترة الصيف دي بتبقى مهلكة بالنسبة لي. فترة الدراسة بتبقى سهلة، بحس ان الدنيا سهلة ومش بقف في المطبخ كتير. اجل لقمة كده على السريع، كل واحد اجل حاجة ياخدها ياكلها ويجري على مذاكرته ويجري على مواعيده، على حياته يعني والالتزامات اللي وراه. لكن فترة الصيف دول منتخين وقاعدين لي في البيت. ربنا يحفظهم يا رب ويحفظ ولادنا جميعا ويبارك فيهم ويوفقهم. بصوا بقى هنا الام لازم تدوق الاول الصراحه. لان انا ايه، بصوا هوريكم شكلها. نصها ايس كريم بس الجو حر فظيع. على ما رصيت، على ما يعني ما عملتهم وجهزتهم، بصوا كان الايس كريم ساح. بس هنا كده لازم انا ادوق الاول علشان اعرف هل هو يعني. بصوا انا بعمل لهم نظام تشويق وتعذيب، شايفه؟
هاتي، بقول له لا. يلا نعمل بقى الوصفة الثانية. هو نفس نوع الايس كريم اللي احنا عاملينه، او الزبادو لو انتي عملتيه عشان اكد عليكي تاني. لو انتي بتحطوه في الفريزر هيبقى زبادو، كده هتوفري على نفسك فلوس الزبادو اللي بندفعها كتير خالص في ازازة واحدة بنشربها كده واحنا يعني ماشيين رايحين مشوار، او احنا بره او حاجة، او تشربيها كده بالليل وانتي قاعدة قدام التلفزيون تتفرجي على فيلم، على مسلسل، على حاجة. يعني مثلا ممكن تعمل الوصفة دي وتغدوا بيها في البلكونة، سواء كانت الكهرباء قاطعة أو في البلكونة واحنا بندور على شوية هوا، أو احنا قاعدين على السطح. يا تعمليها كمان تتجمعوا بيها في الليل، مثلا بعد نهاية يوم وكل اللي عنده التزامات عملها. يعني بحب أعمل الحاجات ديت وبخليها كمكافآت. اللي أنجز حاجة خلال اليوم بديله حصته، اللي ما أنجزش حاجة بديله بس بإيه يعني، بدي تعليمات يعني انت ما انجزتش، خد بالك ان انت في اليوم بتاعك النهارده الالتزامات اللي عليك ما خلصتهاش، بس ليك في حصة يعني، ما مش هينفع حد من الولاد ياكل حاجة والتاني يقعد يتفرج عليه. فبديهم الحصص بتاعتهم، كل واحد حصة، بس بأكد على كل واحد يعني. اللي صلى في ميعاده ياخد الأول، اللي عمل التزاماته ياخد الأول، آخر طبق يطلع للي قصر، فاهمين؟ لكن الناس اللي بتخلص بدري بتاخد حاجتها الأول. كده أنا خلصت وكنت وصلت لنهاية الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.